Salam alaikum, chers étudiants, chers stagiaires, chers élèves de première année bac. Alors aujourd'hui, comment on va définir ce qu'on appelle le compte. Bien sûr, le compte, on l'a déjà travaillé bien, ce qu'on appelle les anciens exercices, le bilan ou le CPC. Alors aujourd'hui, on va les définir. On va présenter ce qu'on appelle la présentation la plus importante, liée à tous les comptables, ce qu'on appelle les comptes schématiques. Alors premièrement, quand on a هاد لي كونت شيماتيك ولا on va les discuter pour après نهضروا بعدا شنو هو لو كونت بعدا. الوغ لو كونت شنو هو لو كونت؟ هو واحد الشيما، واحد اون بريزونطاسيون، واحد الطابلو اش يبين لينا في كوتي غوش تيكون عندنا لي زومبلوا، فلوس دخلونا خرجونا من كروتي دغوات، وشي حاجه دخلاتنا تحطوها في الكوتي غوش. يعني منين جايه الفلوس سي كوتي غوش، يعني كوتي دغوا كنسميهم لي غوسورس، و il est employé في كوتي غوش. دونك الوغ في هاد لو كا تيبعني ان هذاك الكوتي غوش اللي فين غنستعمل الفلوس ولا غتدخل فيه الفلوس تنسميوهم ديبي، تعطينا سكون نابيل لي زومبلوا. وكاين عندنا في لو كوتي دغوا تنسميوه كريدي. نعطيكم اكزومبل. عندنا مثلا لو كونت بونك، بيان سور لو بونك كاين فيه دو كونت، حنا اون فوا لو فوار بلو تار. بحال في لو كونت بونك عندنا في الكوتي غوش عندنا فيه تنسميوه ديبي، يا فيه مثلا دخلات الفلوس. او كوتي دغوا عندنا كريدي، ملي تنديرو اون سورتي دارجون. يعني ديبي هي اونتري دون مانيير اللي هي سامبل، الوغ في التريتمون من بعد نشوفوها بطريقه اخرى. وكريدي هي سورتي جوست في التريتمون ديالها. الوغ تنقولو ديبي هو سو سكون لي زومبلوا، تنقول كريدي سو سون لي ريسورس. دونك منين جايه الفلوس يعني لي سورتي جايه مناش؟ جايه من الكريدي، يعني اون بارل دو كوتي كريدي. انا منين جايه واش الي امبلويي، وشو جابت لينا وشو دخلت لينا، تتسمى ديبي. يعني سي ان اونتري، يعني اون بارل دو امبلوا. بون بريزونتي سامبل دي بريزونطاسيون سامبل تتكون بحال هكا لا بريزونطاسيون، ديبي في لاغوش و كريدي في الدروات، والوسط تيكون نيميرو دو كونت و لو نون دو كونت. الوغ دابا سيبوزون انا عندي بحال الكونت ديال البنكه ديبي فيه بزاف لي مونطون، تيدخلوا فيه بزاف الفلوس، عاوتاني تيخرجوا منه الفلوس بحال لو كونت بونكير ديالكم. دونك غيكون عندنا في الاخر شحال غيبقى في داك لو كونت بنكه؟ تتسمى لو سولد. الوغ داك لو سولد شنو هو؟ يعني في داك لو كونت الا كان ديبي داكشي اللي دخل الكونت ديال البنكه كبر من داكشي اللي خرج منها، صغر من الكريدي. دونك هنا تنقولوا عندنا سولد ديبيتور. وفين تنحطوه؟ في البلاصه اللي ناقصه. علاش؟ باش يكون عندنا ليكيليبر. حنا نفوا ترافي واحد لابليكاسيون بوغ ابري. وسيبوزون دابا عندنا الكريدي هو اللي طالع والديبي اللي ناقص. دونك الا كان الكريدي كبر من الديبي تنحطو في الجهه اللي ناقصه، تسميو ان سولد كريديتور. بيان سور باش نعرفكم هاد الشيء حنا هو ترافي واحد لابليكاسيون بوغ ابري دابا. الوغ تتسمى واحد لابليكاسيون جوست بوغ كومبروندر لي شوز. الوغ شنو هي لابليكاسيون؟ قال لك مثلا دي زوبيراسيون داروا في هاد لو كونت اللي هو الكونت ديال لاكاس، باسكو لي زوبيراسيون سويفونت ايتي رياليزي اون اسباس. دونك غنمشي اوتوماتيكمون غنمشيو نبريزونتي لو كونت شيماتيك ديال اش؟ ديال لاكاس. بيان سير في كوتي غوش ديبي هو فين يدخلوها الفلوس، وكوتي دغوات اللي هي كريدي منين تيخرجوا منها الفلوس. نشوف اوبيراسيون بور اوبيراسيون اون فوا ديتايي لي شوز. الوغ اون فا كومونسي. عندنا الفلوس اللي كاينين في لاكاس، يعني لي زونطري اللي عندها واحد الفلوس افوار، دونك محطوطه في الديبي. دونك باسكو سي ان اونتري 5000 درهم. افوار فلوسنا اللي محطوطين في لاكاس، سي نوتر ارجون كي ديبوزي ديجا على لاكاس، سي افوار. بوي عندنا اشا دو مارشانديز خلصتها اون اسبيس. دونك انايا لاسكو جاشيت لا مارشانديز اون اسبيس خلصتها حبه فلوس، دونك راني خرج 2000 درهم. دوك 2000 درهم ما نخرجوهاش من الديبي، الديبي محطوط فيه الفلوس، باش تبغي نخرجو تنمشيو للكريدي تنحيدو 2000 درهم. بوي عندنا لي فونت، ملي تنبيع راني تنخرج السلعه
وكنت خلصت اون اسباس، يعني الفلوس دخلوني لاسباس. فين غنحط الفلوس؟ في المجر، في لاكيس. دونك غنحطوها في الديبي. بوي عندنا achat de fourniture de bureau، ماركورات، سيلوات، جو سي با، لي زونكر ايتترا، شي 300 درهم اشا. يعني انا غنخرج لاسباس، بيان سور غنحطها في الكريدي، سي اون سورتي. ابري عندنا لو 10 10 سي فون دو مارشانديز، بعت 2000 درهم اوتوماتيكمون تخلصت فيها اون اسباس، يعني الفلوس فين غيدخلوا عندي الديبي، يعني اونتري. الوغ ابري كاس كون خلصت ليليكتريسيتي، خلصت الضو ب 200 درهم، خلصتو اون اسباس، فلوس من خرجتها من لاكاس من المجر، ها هي 200 درهم. الوغ من بعد شنو قلنا عاوتاني؟ ريغلي دي لي سالير دو موا، مثلا فوند ميناج ولا خلصت واحد ليفغور عندي شي حوايج، دونك راني خرجت سالير دو موا، سي ان اكزامبل تيب. دونك خلصتو اون اسباس، يعني انا خصني اون سورتي، انا نحيدوها من الكريدي. دونك الوغ على فان شحال توتال ديال الديبي؟ 8000. وشحال توتال ديال الكريدي؟ 3500. دوك توتال ديبي كبر من توتال كريدي، يعني 8000 كبر من 3500. ولكن خصني نحقق ليكيليبر. شنو الفرق بيناتهم؟ نشدو 8000 نقسم منها 3500 هي 4500. وبليسكو ان الديبي كبر من الكريدي نحطوها بلاصة الكريدي باش نيكيليبريو ما بين الديبي والكريدي. سي بور سولا عندنا ان سول ديبيتور ديال 4500. دونك سكيفي غنحطها بلاصة سول ديبيتور نحط 4500 باش جمعنا الكريدي دابا غيعطينا بحالو بحال الديبي. هادي سي اون ابليكاسيون ديال لو كونت شيماتيك، غير باش نعرفو كومون اون سو بريزونت. بيان سور ديك لاكاس راه عندها واحد الكود ديالها في البلان كونطابل، باسكو بار لاكاس هضرو على الفلوس، اون بار دو تريزوري، il a un code. C'est le compte 5161 qu'on va le voir plus tard dans des exercices. De l'application, de le bilan et CPC. Maintenant, on va passer au fonctionnement de compte. Donc le compte de l'actif du bilan, بحال لاكاس اللي طرقنا دابا، ملي تيدخلوه الفلوس تنحطوه في الكوش، ولكن الا بغينا نخرجوه الفلوس تنحطوه في الدغوات، يعني في الكريدي. سي بور سولا لي كونت لاكتيف دو بيلان اوغمونط ا غوش، يعني ملي تبغي نحطو فيهم فلوس تنحطوهم في الكوش. ولا بغينا نحطو نشريو شي بيان شي ماتريال تنعمروها في الكوش. الكوش يعني ملي تنزيدو شي حاجه، تتزاد عندنا شي حاجه في لاكتيف ديالنا، ولكن الا بغينا نخرجو si on veut sortir on va le créditer. Donc là c'est le compte de l'actif. Alors donc les comptes de l'actif تتكون une augmentation فاش la valeur d'entrée في الديبي و تديمينيي la valeur ديالهم في la sortie يعني في الكريدي. Alors عطيو واحد l'application باش pour comprendre. عندنا au 1/1/2020 le compte matériel de transport اللي هو ديال l'actif la classe 2 présente le solde initial de 30 000. Donc là بغينا حنا نشوفو le compte ديال matériel de transport ها هو débit crédit. Alors donc là كان هو ديجا فيه 300 000 خصها تكون في الديبي، 300 000 ديجا فيه. موراها شنو درنا؟ لاحظوا ان الماتيريال ترونسبور سي ان اكتيف ايموبيليزي داخل في الاكتيف. الوغ شرينا كاميون 110,000، يعني انا شريت يعني دخلت كاميون، سي اون اكيزيسيون. اوتوماتيكمون فين غنحطها؟ في التيبي حيت دخلني، سي اون اوغمونطاسيون ديال لاكتيف ديالي، طلعات زادت عندي كاميون اخر. بوي اشنو درنا؟ شرينا فواتير اخرى دخلات ماتيريال ترونسبور، بيان سور غنحطوها حتى هي في الديبي 80,000 درهم. الوغ اون بليس دو سا واحد الوقيته بعت جي سي دي ولا فوندو، بعت واحد الفييكول ب 10,000 درهم، دوك خصني نخرجها من الكريدي، دوك حيت القيمه اللي خرجات واش باقي عندي؟ لا، دوك لاكتيف ديالي نقص بشحال؟ ب 10,000 درهم، دوك اون فالو كريديتي، دوك القيمه ديالو تتنزل، دوك مبقاوش عندي هاد لي فالور كاملين، طيرت واحد الفواتور واحد الفييكول ب 10,000 درهم. ابخي جمعنا التوتال ديال لاكتيف ديبي شحال عندنا؟ 490,000. والتوتال ديال الكريدي شحال عندنا؟ 10,000. دوك الديبي كبر من الكريدي، يكون عندنا ان سول ديبيتور ديال 480,000 درهم،
هو اللي بقى عندي، حيت طارت ليا 10000 درهم ديال واحد الماتيريال تباع ولا فواتور تباعت. دونك دو سي في غيكون عندنا ليكيليبر. دونك هنا وضحنا ان في لي كونط دو لاكتيف تيتزادو تيتحطوا في الديبي، وقيمتهم تتنزل ملي القيمه ديالهم تتهبط ملي تنقصوهم من الكريدي. هادو لي كونط دو لاكتيف. ماتنون غنمشيو لاش دابا؟ غنمشيو لي كونط دو باسيف ديال البيلون. دونك لي كونط باسيف العكس ديال لي كونط لاكتيف، باسكو سو سون دي كونط ديال الكابيتال ديال لي ديت. لي ديت تيتزادو ملي تنحطوهم في الكريديات، ملي تنقصوهم ملي تنخلصوهم تيتحطو في الديبي. سو سون دي كونط دو باسيف العكس ديال لي كونط دو لاكتيف. لي اوغمونط دو فالور قيمتهم تطلع فاش؟ تكون في الكريدي، بحال لو كونط فورنيسور ختم عنده في الكريدي ديال 10000 درهم ديال سلعه، وتخت عنده كريدي اخر تا بغا يتقيد في الكريدي، راه هو 20000 درهم تولي شحال طلعت 30000 درهم. دونك سكي في لي كونط دو باسيف تطلع قيمتهم في الكريدي وتهبط قيمتهم في الديبي. حنا on va voir des exemples. دونك العكس ديال قبيله. دونك هادو الديبي تديميني لا فالور ديالهم في السورتي في الديبي وتتاوغمونتي لا فالور ديالهم في الكريدي، العكس ديال لي كونط دو لاكتيف. نعطيكم واحد لابليكاسيون بور كومبروندر. الوغ عندنا au 1/1/2020 la dette de l'entreprise envers le fournisseur est de 13000 dirhams. يعني الكريدي اللي واخدينو حنا مع الفورنيسور اللي هو شحال 13000 درهم. دونك لا بغينا نشوفو لو كونط فورنيسور اللي هو لو كونط ديال الباسيف سيركولون داخل في الباسيف. دونك اون فا mettre ديبي كريدي. برومييرمون لو كونط فورنيسور، دونك 13000 درهم راه هي كريديات اللي واخدين حنا مع الفورنيسور لأنها تكون في الكريدي. دونك موراها يعني كريدي. دونك موراها شنو عندنا؟ لونتربريز شرات كريدي، يعني خدت كريدي اخر مع الفورنيسور، يعني اش جا الكريدي؟ كان عندنا كريدي وزدنا كريدي اخر. بيان سور حنا في الكريدي اون فا كريديتي لو كونط فورنيسور شحال؟ ب 12000 درهم. دونك القيمه ديال الكريديات تزادوا، دونك طلعات القيمه ديال الكريديات. سي بور سوا تنقولوا الاوغمونت دو كوتي دغوا. موراها شنو درنا؟ دونك رجعات السلعه للفورنيسور. دونك ديك السلعه وحده منهم 500 درهم رجعاتها ليه حيت السلعه ماشي تا ليها. دونك رجعاتها لمن؟ الفورنيسور. دونك غاد ديك القيمه ديال السلعه اللي خدتها راه نقصات، سكيفي غنديبيتيو ب 500 درهم. موراها شنو عندنا؟ لونتربريز خلصات الفورنيسور 4000 درهم. واش هو باقا تتسالو داك المونطون كامل؟ لا، جات لونتربريز بغات تحيد عليها الكريديات خلصات واحد 4000 درهم، اوتوماتيكمون غتدخل عنده هو في الديبي. علاه؟ دونك القيمه ديال الكريديات غينقصوا. دونك داكشي اللي طلعت قيمته في الدروات اللي هو ديال الكريديات ملي تنخلصو 4000 درهم القيمه ديال الكريدي تتنزل، سكفي غنحطوها ليه في الديبي حيت دخلاتو 4000 درهم. دونك الكريدي ديالو راه مابقاش يتسالني 25000 درهم، رجعت ليه 5000 درهم ورجعت ليه 4000 درهم خلصها ليه فلوس. دونك لو 20/1/2020 l'entreprise فيرسات للفورنيسور 10000 درهم بار شيك. يعني الفورنيسور عاوتاني شنو دخلت ليه عاوتاني؟ زيد خلصت ليه 10000 درهم اخرى. دونك كريدي ما بقاش يتسالني 25000 درهم، حي رجعت ليه 5000 درهم ديال السلعه وخلصته 4000 درهم و10000 درهم. دونك القيمه ديال الكريديات اللي كانت طالعه في الكريدي راه خلصتها ليه هنا في الديبي. دونك شحال الطوطال ديال الكريدي؟ 25000. وشحال الطوطال ديال الديبي؟ بيان سور راه هي باينه 14500. دونك هنا الكريدي كبر من الديبي. دونك سي بور سولا نحطوها في لوطخ كوتي وغنسميوه سولد كريديتور باش نحققوا ليكيليبر. هي 10500، شتينا 25000 نقصنا منها 500 في 4000 في 10000، ولا شرط حطيناه كوم سولد كريديتور حيت الكريدي كبر من الديبي. دونك باش يكون عندنا هنايا اون ايغاليتي. دونك هنا كاسكو جي اكسبليكي هنايا لو كونت ou les comptes schématiques bien sûr و الفونكسيونمون ديالو. الوغ بيان سور تنتمناو انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحصه، ونتلاقاو ان شاء الله مع واحد ليكزارسيس دابليكاسيون على لو بيلون اي لو سي بي سي باش نفاليديو هذا لو بيلون سي بي سي باش ندوزو لي زوتر ليفر كونطابل. الوغ باسي اون اكسلونت سواري et à la prochaine ان شاء الله. السلام عليكم.